السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مع حضرتك عمرو خالد، رئيس تلفزيون قعدة مبدعين. أهلا وسهلا بيك. في البداية عاوزك كده تعرفنا عن نفسك. أنا اسمي محمد خالد، شاعر من محافظة إسماعيلية، من مواليد محافظة إسماعيلية، حاصل على ماجستير في الآداب، وعندي كتب موجودة في السوق، ديوان تمر حنة ورواية كرسي اعتراف. أهلا وسهلا. طب الموهبة بتاعت حضرتك إيه؟ كتابة الشعر العامية. طيب إمتى اكتشفت موضوع الشعر ده؟ والله أنا بكتب من وأنا في ابتدائي، يعني وأنا في رابعة ابتدائي وأنا بكتب، فالموهبة كانت موجودة أصلا معايا من وأنا لسه يعني بدأت معايا مبكر. بعد كده انا نميت الموهبه في المراحل بقى، في الاعداديه والثانويه والجامعه ابتدت تتطور معايا الموضوع، وابتدينا نخش مسابقات، ابتدينا نتطور اكتر، ابتدينا ناخد ورش. فالحمد لله يعني الموضوع يعني ان احنا نوصل للي احنا وصلنا له ده، فالحمد لله. يعني يمكن كده خليني اقول لك، يمكن الاهل هم اللي بدأوا يكتشفوا فيك الحاجه دي. طبعا انا اول حد اكتشف فيا الموضوع ده كانت والدتي، و اكتر حد كان بيدعمني وداعم ليا هي والدتي. كانت دايما بتقف في ظهري، وكانت دايما بتكون الداعم رقم واحد ليا، ولحد الان يعني هي الداعم رقم واحد ليا، خاصه في موضوع الشعر ده او في اي مجال انا بخش فيه او بشارك فيه، بتكون هي اول داعم ليا. طيب هل في حد تاني غير والدتك؟ والله انا جنبي في صحابي، وفي اخويا، وفي ناس كتير بتدعمني في الوسط نفسه، وناس بتحبني وناس بتسمع لي، وفي ناس حافظه كتاباتي، والحمد لله الحد اللي احنا وصلنا له لحد دلوقتي كويس جدا، فانا بشكر ربنا على ده يعني. طب هل في صعوبات واجهتك، وازاي قدرت انك انت تتغلب عليها في موضوع الشعر؟ اكيد طبعا. انا في سنه اولى جامعه كان حصل لي موقف، كنت مثلا في الجامعه، ما بكتبش بالحد اللي هو القوي، كانت كتابتي يدوب على القد يعني. فطلعت مسرح الجامعة وتلقيت مثلا جزء من الإهانة من أصدقائي أولا، فقفلت على نفسي بعدها. مثلا رحت لناس بتكتب، قلت أنا عايز أتعلم الشعر ده. هو الشعر ده إزاي يعني؟ طب الناس دي بتتريق عليا، والناس دي أنا لازم أتعلم حاجة في الشعر. اللي بيسمع للناس دي بيروح وراها. فأنا طبعا خدت الجزئية من هنا، وابتديت إن أنا أطور نفسي وأنمي نفسي واشوف ازاي ده بيحصل، وانزل حفلات اتفرج واسمع، لحد ما ابتديت ان انا اخد الثقه، وان انا اكتب واقطع، والشاعر يبقى شاعر وقت ما هو يبتدي ان هو يكتب قصيدته ويحذف منها بدون اي خوف وبدون اي ما يزعل ان هو حذف ده. فالحمد لله يعني. تمام. طب عاوزينك تسمعنا حاجه في الشعر. سمعنا ايه؟ ماشي. حد تاني وهبني روحه لاجل ما ينول شيء معايا، كان مصر يشوف حياتي، حكم الباقي في أذايا، وما بص في المراية قال عليا ببيع صحابي. هي دي كل الحكاية، رغم حزن فضلت باجي، ما انتهيش أنا واحدة عادي، ولا ضحي عشان بواقي، بمحي كل الكون قصادي لو قالوا لي أقتل فراقي. سلموا على كل واحد كان معايا وغاب عوالة، لما دام وسمعني ساكت بان في جوفه إنه عالة. مش طبيعي تحط ناسك جنب أي ظروف وعيبة، تبقى واقف غصب راضي والحاجات تكون غريبة. هيلوموك علشان أذيتهم مش عشان حبيت هواهم، بعد منك شافوا أسوأ والفراق بعدك كواهم. لما ناسك طيبين إيه اللي خلاك تبقى قاسي؟ خطة كانت غصب عني علمت بالقصد راسي. لما ناسك طيبين، هما فين الطيبين وديتوهم فين قولولي؟ بعد منهم مش مثالي ولسه انا عايش بطولي. الطريق عمال يكسر كل شبر وكل حته، عيني قبل ما تبقى نوري كانت سليمه ونظر سته، بس دلوقتي ابقى شايف صعب اشوف عتمه وغمامه. مش هصالح حد فيهم والحساب يوم القيامه، مش هكون تمثال مكسر جنب رف ضعيف وعالي. هي واحده انا هبقى ليها، امي دي ست الغوالي، دي اللي تستاهل رضاها يبقى كفه وحته تانيه، دي اللي عايش اكون معاها كل شبر وكل ثانيه. الظروف خلتها تقوى وصالحها في كل حاجه، اما باقي الكون قصادها كون ضعيف ولا يسوى حاجه. امي دي اجمل فريضه وسط كون مليان تعالب، جوه شايل خيرها عارف ربنا وحده اللي غالب. وبصراحه وكل طيبه امي كل الكون بحاله، القمر لو زاد في نوره امي نورها يزيد جماله. امي لما اتعب شويه تبقى عايزه تشيل معايا، ما يصحبش النوم عينيها وفي عينيها تشيل بكايا. شفت عمرك حد شالك غير ايديها في وقت عوزه؟ هي كانت برضه شالك،
وانتصارك وقت فوزك. امي اجمل ما في عينيا، وضحكه صادقه كبرت فيها، هي قلبي وهي كوني، لسه بتسلم عليها. الله عليك، كمان مألفلها قصيدة. حبيبي عاش والله بجد. حبيبي تسلم. طيب تحب تنصح الناس بإيه؟ والله انا انصح الناس كلها ان احنا لازم الفتره اللي جايه ان احنا نتكاتف ونبقى ايد واحده مع بعض، ولازم الناس تخاف على بعض، ولازم ان كل واحد يعرف ازاي يخاف على اخوه المسلم واخوه عامه. لازم الناس تحط ايديها في ايد بعض، ونساند بعض في الفتره اللي جايه، وان شاء الله خير باذن الله. وانصح برضو الكتاب ان انت لو عندك حلم بحاجه ما تيأسش، وحاول ان انت تتمسك بحلمك، وربنا ان شاء الله هيكرمك وهيوفقك. انت اعمل اللي عليك والباقي على ربنا. فعلا. طيب آخر سؤال معانا النهاردة، تحب تشكر مين وليه؟ اشكر والدتي، وهي رقم واحد في حياتي. انا قلت لان هي اللي دعمتني، وهي اللي خلتني في المركز اللي انا موجود فيه دلوقتي، وهي دايما سند ليا. واشكر والدي، واشكر اخويا، واشكر اهلي اللي كانوا سند ليا، واشكر صحابي. انا بشكر كل الناس، اي حد كان ليه مثقال ذره خير وضعه في ميزاني او ساعدني بيه، فانا بشكره وبحمد ربنا ان انا موجود حواليا الناس دي، والناس دي بتحاول ان هي تدعمني. وبس كده يعني، كلمه شكر برضو لقعده مبدعين، وشكرا لحضرتك برضو على اللقاء الجميل ده. فبشكرك وبشكركم جزيلا في اخر اللقاء. حبيبي تسلم، وربنا يحفظ لك الناس الكويسة في حياتك إن شاء الله. شرفتني النهاردة. ربنا يكرمك، شكرا.